يلا وصلنا لنهاية الفيديو، الى فيديو اخر ان شاء الله نتشوفوا، الى اللقاء. السلام عليكم، صباح سعيد، سنة امازيغيه جديدة الاخوان الامازيغ، كنقول لكم سنة سعيدة كاملين، سنة عربية يعني نحتفلوا بها احنا العرب، ما نحتفلوش براس العام ونحتفلوا بالسنة الامازيغية. donc هنا غادي نديرو فيديو جديد، تحية لكم. غادي نصاوبوا الحوت، نشوفوا، نشارك معكم الروتين اليومي فقط، فيديو جديد ان شاء الله، ما نطولش عليكم باش ندخلوا للفيديو. Let's go baby God، يلا نتربكوا الجميلة، يلا ساعة مبروكه، تشوفوا. اسمحوا لي شهيتكم. الشويويل هذا ملي كيكون مقرمل كيجي واعر. قولوا لي في التعليقات شكون فايت الواكل هذا الزعنفه. ملي كتكون غادي على اليمين كتدور على اليمين، على اليسار، ملي كتكون غادي على اليسار كتدور على اليمين. ملي كيجي هاد الدبان د البحر في وسط الماء كيكون حتى البحر راه فيه الدبان اصاحبي، كتمشي بيه الدبان. شي روعه. ها انتم الحوت السردي، ها انتم، ها كلوا الحوت صحي، وكلوا الحوت.